السلام عليكم، ولاء عبد العزيز معاكم، وابقى قاعده كده لا بيا ولا عليا فاشوف فيديو لحد معروف عن الشعر الخشابي. واعتقد كلنا نعرف دلوقتي الشعر الخشابي وازمته، وان هو كارثه، وكتير جدا من المتخصصات او العاملات اللي بيتعرضوا للمشكله دي بيحاولوا يفكوا الشعر الخشابي ده ويعملوا المستحيل علشان ما يقصوش. والمتخصصات بتيجي تقول، اللي انا بتكلم عنهم دول، تيجي تقول لك ادي احنا فكينا الشعر الخشابي من غير اي مقص ومن غير تدخل نهائي في المقص. طبعا ده كلام يعني واحد مش عايز يقول ان هو كلام عبيط ومالوش اي اساس من الصحة نهائي. حتى لو فكتيه دلوقتي برضه هيتقطم وبرضه هتفقديه، لان هو ايا كان السبب الشعر الخشبي ده وصله هو تم التلف. خلاص عارفين كده لما يكون تليف في الجسم لا قدر الله ولازم نتخلص منه، انتهى الحوار. تقولي لي بقى اجيب معرفش ايه علشان يطريه وينعمه، وفي حالات كتير في الشعر الخشابي ده تواصلوا معايا ورفضوا تماما قصة القص، وقصوه في النهاية هم بنفسهم بعد كل المحاولات. واللي نجحت فيها المحاولة كل الشعر اتقطم فيما بعد، وبالعكس بوظ جزء من السليم. فأرجوكم بلاش اختراعات وبلاش كلام فاضي ومش أي كلام يتقال. للأسف الشديد هو للأسف بيطلع من متخصصات، فرجاء رجاء ما تصدقوش أي كلام ولا تصدقوا أي إعلانات، ده رجاء للبنات بجد. ولا تجربي كل الوصفات، لأن في وصفات برغم إنها بتبقى طبيعية والمنتجات كلها طب من يعني حاجات مش كيميكالز خالص، ولكن الاستمرار عليها بشكل منتظم بيبوظ في النهاية، او بيكون مش مناسب لحالتك. في بعض الخلطات بتبوظ البشرة برغم ان هي للشعر، والعكس في حاجات للبشرة بتبوظ الشعر وتعمل جفاف. فرجاء استفسري وابتعبي نفسك وروحي المتخصصة واسألي. مش عارفة أقول إيه والله العظيم. لو عندك أي سؤال راسليني على الخاص هكون معاكي فورا.